نهرس الرمان في الخلاط الكهربائي. الوصفة الأولى: نضع 3 ملاعق كبيرة من خليط الرمان، نضيف لها الزبادي الطبيعي، ملعقة، يمكنكم استبدال الزبادي الطبيعي ببودرة الحليب. نغسل الوجه بالماء الفاتر. نغسل الوجه بعد ذلك بالماء البارد، ونقوم بترطيب البشرة بزيت اللوز. الطريقة: ضعي زيت اللوز على البشرة واعملي مساج وتكون مبلولة بالماء. استمري في المساج حتى يتشرب الجلد كل زيت اللوز. هيا بنا لأريكم الوصفة الثانية: خليط الرمان المهروس. نضيف له العسل الصافي الأصلي، يوضع على البشرة ويترك لمدة 20 دقيقة، ثم يزال بعد ذلك بالماء البارد. وقومي بترطيب البشرة بزيت اللوز أو زيت جوز الهند. طبقي هذا الماسك 3 مرات في الأسبوع. إذا أردت إضافة قطرات من عصير ليمون حامض يمكنك ذلك. سننتقل إلى الوصفة الثالثة: نضيف لها دقيق المخبوزات. نضيف ملعقتين.
نضيف الزبادي الطبيعي ويمكن استبداله بالحليب، ملعقتين. يطبق الماسك على البشرة ويترك لمدة 20 دقيقة. يزال بعد ذلك بطريقة التقشير مساج، ثم يغسل الوجه بالماء الفاتر، وتعاد عملية غسل الوجه بالماء البارد. ورطبوا البشرة. استعملوا هذا الماسك يوم ويوم، ستلاحظون نتيجة رائعة على البشرة، مشدودة وصافية، خالية من البقع، خالية من آثار الحبوب والحبوب، وخالية من البقع والكلف. ننتقل إلى الوصفة الأخيرة. هذاك الخليط المتبقى نضيف له إما زيت الزيتون أو زيت اللوز. هذه الوصفة للبشرة الدهنية، تطبق على الوجه كامل والرقبة، تترك لمدة ربع ساعة 3 مرات في الأسبوع.